طبعا هذا تريلا. والله العظيم الرجال من امس الساعه 10 الصباح وقاعد يكلمني. وقفت انا عندي طالع حاجه كلمني والله العظيم قاعد يبكي. يقول من امس لها يومين قاعد ينزل حموله. طبعا جاب تيول وجاب بوكلين ما طلعوه. هذه واجهة سيارة مبنشرة بعد الفضاء الأمامي مبنشر. كيف شعورك؟ الحمد لله. وانا كيف شعورك؟ مبسوط؟ الله يسعدك. والكلام هذا الشوفير والشوفير والله الله يسعدك يا حبيبي. والله ما سوينا شيء، نبغى بس دعوة تكفينا. الله يسعدك يا حبيبي، يسعدك يوفقك. والله ما سوينا شيء. بين اهلك انت، بين اهلك وبين ربعك. اي والله. ويسعدك يا حبيبي.